رحلة الطائرة اللي اختفت وظهرت بعد 37 سنة. تعال نرجع لسنه 1955 ونشوف إيه اللي حصل. في سنة 1955 طائرة أقلعت من نيويورك متجهة لميامي، لكن فجأة الطائرة اختفت من على الرادار وما حدش عرف مكانها. المفاجأة حصلت بعد 37 سنة لما ظهرت نفس الطائرة وهبطت بشكل غامض في فنزويلا. الركاب كانوا لسه عايشين وكأن الزمن توقف بيهم لحظة الاختفاء. لحد النهاردة محدش قدر يفسر إيه اللي حصل فعلا. لو عايز قصص أغرب اشترك دلوقتي.